الحمد لله على ما ذهب، الحمد لله على ما بقى، الحمد لله على ما سيأتي، الحمد لله دائما وأبدا. لرسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال، يعني إذا خرج من بيته، بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، يقال له كفيت ووقيت. اللهم اجبر خاطري جبرا يليق بعظمتك، وارزقني فرحة تنير ما أطفأته الخيبات بي. فاللهم أعنا على أنفسنا، واكفنا شر ما أهمنا وأغمنا، واكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا يا مولانا بفضلك عمن سواك.